انا نحكي في كل شيء. فما ناس حتى ناس مشاهير قاعده تمشي على الخطام تاعي، خطاش عملت ضحى باش تشهرت. والله ضحى مشيت اول حاجه اتعرست، وبعد مشيت للاردن حتى تنمشي يا اخي موكي بري يعرفي واحد اخر اردني، امشي لواحد اخر اردني ما تجيش مشيت لواحد يكرب زادكم راكم بهايم راكم اوكي باش نمشي على الخطام تاع الضحى عارفه باش توصل لليفل تاع الضحى قلد، اما امشي لي امشي اختفي الدوره مثلا هادي هاديها بري لسوريا، امشي لفلسطين، امشي شبحنا الاردن العراق، عاملي نفس الخطى فهمتي نفس الخطى، اما اختفي البلاد بدلي البلاد نجم تسمح الله تخطف لك بزهر تاع العرسي بي تمشي نفس ونام. ما ياخذك الشرا خاطر يحب واحد تعرس له هذيك راه والله ما ياخذك هذاك يحب. شفتي عرس شفتوه عرسي اللي عملته في تونس الكل شفتوه عرسي اللي عملته في تونس راني هذا راني ساكتة اوف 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 اوف. بس ممكن تشرحي لهم شو الصدفة هاي؟ طب صح صدقوا اقسم بالله والله ما راح يصدقوا اسمه قسما بالله انه صدفه والله انه اللون الاخضر صدفه والله شوفوا نفس اللون صارت وصارت صارت وصارت وخليها تصير احلى ما يصير لك عاش عاش حالتي العيون ما فكرتي بالوديعة تعبت انا خلصت خلص البطاريه الشاحن خلص وهيو اخي اخي العزيز ميكس عقبالك عقبالك يا ميكس ان شاء الله بيفكرونا خطبنا انا وانت قسما بالله بيفكرونا بفهم الناس انك انت اختي والله العظيم انا اخته وسندك في الحياه والله انت اختي والله اي شيء على راسي والله وانت اخويا يا ميكس ربي يفضلك وان شاء الله يا ربي احضر زواجك قريبا باذن الله ان شاء الله يا رب ف كالم داون شباب ايه كالم داون يا روحي كالم داون لسيتو يلا دوشي.